الإمامة من أصول الدين. لأن مذهب أهل البيت هو الدين، يعني غير مذهب أهل البيت هذا مو دين. إن الدين عند الله الإسلام، يعني التسليم لله. الإمام أمير المؤمنين صلوات الله عليه قال في أول خطبة ببالي خطبها عند بيعة الناس له، من جملة ما قال هذا المضمون، قال: كما أن الله لا يقبل توحيده بدون النبوة، كذلك لا يقبل التوحيد والنبوة بدون الإمامة. يعني إذا واحد يقول إلهي أنا أقبلك إليك بس النبي ما أقبله، الله يقول ما أريد هذا. فإذا يقول إلهي أنا أقبلك وأقبل النبي وما أقبل الإمام، الله يقول هذا هم ما أريد. على كل الإمامة من أصول الدين، الدين الصحيح.